ابو فاضل عذرا يا باب الاخوه على هذه الابيات، ادري ما تقبلها، لكن شوف دلال الاخو، شوف علاقه الاخت بالاخت. ايش قالت فيه؟ تقول انا موش اختكم تحسبوني غريبه وموش ليش يا زين؟ موش اختكم تحسبوني غريبه وموش اختكم ويا انا على ريحتكم متابعتكم ويا عباس وانا للموت ما بطل حزنكم يا بنات. لكن اكو خطاب بين زينب والعباس، زينب مظلومه في الشام. ايش قالت لابو فاضل؟ قل انا جاي خطار عندكم، انا جاي ماما خويا خطار عندكم يا فما معقوله ما تضيفون فيكم. ويا عباس يا ابويا علي يا ابويا. لكن هذا اللي متعود على حنان الاخو، على بكان الاخو، والا زينب تمر من خيمه ابو فاضل وما تلقى. اتذكر حنان الاخو يا قلت لك اخي اخويا. قالت زينب هل نخلط عبراتنا تقول بعد يا دار لا طبلك وحاكي. اسمعها زين يا الفاقد لكم. بعد يا دار لا طبلك وحاكي يا ابويا تشاوين المعذب وين راحي. يا ابويا علوي انا عماني فقد الاخوه عماني. بعد زينب توجهت الى الوالده الطيبه الحنونه الى المدينه المنوره. زينب تطلع من الخيام ويجي الملعون يضرب زينب. وانت شيعة غيور ما تقبلها بعرك ولا شلون نقبلها بزينب؟ وين تشتكي زينب بعد ما عندها حد؟ الى المدينه المنوره الى الوالده الطيبه. ودير بالك على امك، واذا ميت الوالده تصلي لها ركعتين من هذا المكان، لان الام تستاهل. وحقيقه اذا توفيت الام تصبح الدار مظلمه بحق الاولاد. هنا زينب توجهت قلها يما يا يما تلقيني يا يما الحيل تعبان. يما تلقيني يا يما الحيل تعبان. يما تعبان ناس فيها وصفيت بغير خوة. بعد زينب ايش عندك؟ قل يا يما ضربني العزة قدام عباس. بعد قل له شلون لوحدي يا اخويا تخليني. اريدك تقولها وياي ولا مالي عماره. شلون لوحدي يا اخويا تخليني ويوم من اعداء السجن ويحميني. عباس خويا يا الصوبه وعينك هاكت بعيني
ليش يا زين؟ قل له بيها تشوف حال اختك بلا حراس. هنا زينب شاهدة الملعون يضرب باب الاخوة بالعمود على راسه. قل له يا ريتان العمد اليوم صوبني ولا ينصاب على راس تكفني. انا لا جابه والناقه من يصعدني. شال الاخو ابويا شال الاخو ويست منه يا ابن امي. هسه اريدك للاخوه وعليك هو الاخت وينها وياي. هذا فاقد لك عزيز على قلبي. كملها وياي واريدك تتونها وياي. ها شو اقول لك انا يا قلبي؟ خايب يا قلبي لا تون بهداي وانحل. يا قلبي لا ما لا مو يا ابن امي. يا قلبي لا تون بهداي وانحل بسبب جسم ركض بجفاك. وين هالونحيل اريدها منك؟ بسبب يا قلبي لا تون بهداي وانحل بسبب جسم ركض بجفاك. والحايل اظل حبل الاخوه انقطع. اظل حبل الاخوه انقطع. خويا وانحل اي وانحل وبعد هيهات تتلاقى سوي. خوان وقت نشفيك ويكل زين. ويا خوان تفارقنا وكنا سنين. تفارقنا وكنا سنين. خويا خوان الله يساعد المحتاج. الله عليك الله يساعد المحتاج. خوان وانا خي ترك نوفي علي. لكن هنا لك وصية للشهيد عذرا باب الاخوة. بات الضيمة بي عبد الله الهم حق علينا الشهداء. كنا فاقدين الشهداء والله وكيلك لو ما نوقف هاي الوقت نترك لهم بصمة من هذا المكان الشريف. لكن الشهيد والاخو والصاحب يدري بيك من تجيه ويدري بيك من تنشعل. واقف شغله. لكن شلون يسلم عليك وش عنده وصيه؟ شو يقول لك؟ قول ها يا ربع شلونكم؟ دقيقتين بس. يا اخويا شلونك؟ يا يمه شلونك؟ يا اخوتي شلونكم؟ شو تريد يا الاخو؟ ويا شلونكم؟ اعذروني اذا بكيت. يدري بيك من تجي. قل لك ليش الفاتحة تقروها؟ ليش الفاتحة تقروها؟ او كل عام وانت بخير ما قلتوها. انا اوصيكم وصية تنفذ له وصيته عليك هو العباس. شوف شو يريد منك. انا اوصيكم وصية ويا وصية امي من تشتاق جيبوها لي. يا رب
عليكم. خويا يا صاحبي ليش الفاتحة تقروها وكل عام وانت بخير ما قلتوها. ها يا ربع سولفوا لاخباركم، هاي اول سنة موش وياكم. انا اوصيكم وصية يا خويا وصية، ام من تشتاق جيبوها لي. يما انا اشتاقيت لك يا رايحة. افتر بالسلف شتريد يا عيد، تعايد من اليوم تريد. تفتر بالسلف شتريد يا عيد، تعايد من اليوم تريد. خايب يا عيد يا عيد احلف حي بعيد بيك، احلف حي بعيد بيك يا عيد. خايب يا عيد لحد ما يرجع اخوي يرد علي. خايب بويا الاخت ويا الاخ والله مصيبه. ويا الاخت ويا الاخ والله مصيبه. انا وبعد الراح كلمني انا جيب. طبيت النجف يا ريت ما طبيت. ليش ما ريت ما طبيت يا الاخو؟ طبيت النجف يا ريت